ازيكم؟ يلا نعمل غدا في السريع حلو بطريقة لازم تجربوا الوصفة دي لانها لذيذة جدا جدا. في حلة واحدة وبدون فرن بدون مواعين كتير. انا ما بستغناش عنها على الاقل مرة كده في الاسبوع لما بكون زهقانة من المطبخ وعايزة اعمل حاجة سريعة. لو اول مرة تشوفيني اشتركي في القناة، بنزل كل يوم وصفة حلوة، وفعلي جرس التنبيه عشان يوصلك كل جديد مني، وهدخل معاكم في الطريقة على طول. زي ما انتوا شفتوا عندي كيلو كده من اللحمة، ويكون فيها نسبة من الدهون، يفضل ما تكونش بتاخد تسوية كتير على النار. في حلة عندي على النار حطيت فيها معلقة كبيرة كده من السمنة، وسبت الحلة تسخن عندي كويس جدا. لازم تسخن كويس عشان لما احط قطع اللحمة بتاعتي ما تنزلش المية بتاعتها. ابتديت انزل بقطع اللحم بتاعتي، ولو عندك لحم غنم او لحم كندوز او عندك ميكس ما بين ده او ده زي ما انا عملت كده، بتكون الوصفة دي رهيبة. المهم لما الحله سخنت كويس جدا ابتديت انزل بقطع اللحم زي ما انت شايفه، وهسيب اللحمه مش هاجي ناحيتها غير لما تاخد صدمه كويس جدا، تاخد لون حلو من تحت. هبتدي اقلب اللحمه او قطع اللحمه بتاعتي على الجهه التانية، وهسيبها برضو تاخد صدمه كده وتاخد لون حلو على قد ما اقدر. ابتديت انزل عندي بقرنين كده من الفلفل الحراق، ممكن تحطي قرن واحد لو الفلفل حراق قوي، وممكن ما تحطوش خالص بس هو بيدي طعم حلو قوي. نزلت بكام ورقه كده من ورق اللورة، وكام حبايه كده من فصوص الحبهان، والقرنفل لو عندك القرنفل اللي هو المسمار صحيح مش مطحون، حطيت كمان كام واحده. ولو عندك بودر هنحط منه بس مش دلوقتي. عندي بعد ما حطيت المنكهات بتاعتي دي، نزلت بيه بصلايه كبيره فرمها كويس جدا ناعم قوي في الكبه. نزلت بيها على الخلطه بتاعتي اللي انا حطيتها اللحمه بالمنكهات اللي انا حطيتها، وهبتدي اقلب كويس جدا. عايزه البصل اللي انا نعمته كويس قوي ياخد الطعم اللي في لازق في الحله من تحت، وياخد كمان لون حلو قوي، ويبتدي ينزل التسكيره بتاعته كده على اللحمه. نزلت بنص معلقة صغيرة من الكزبرة الناشفة، نص معلقة صغيرة من السبع بهارات، ربع معلقة صغيرة من الفلفل الأسود. ولو عندك قرنفل مطحون، طبعا لو ما حطيتيش قرنفل في الأول هتحطي في الوقت ده ربع معلقة صغيرة من القرنفل المطحون. ما تكتريش عن كده لأن نكهته بتكون قوية قوي. بعد ما قلبت كويس جدا شميت ريحة البهارات، وكمان البصلة بتاعتي دبلت وخدت اللون الذهبي الحلو ده. ابتديت انزل بقى بالميه المغليه بتاعتي شويه حلوين كده، يعني من الميه المغليه غطيت بيها اللحمه، لاني مش عايزه احتاج بعد كده ان انا اضيف ميه للحمه سواء سخنه او بارده. هحط كميه من الميه عشان دي اللي هتعمل لي الشوربه الحلوه بتاعتي، وهسيب اللحمه بتاعتي تتسلق بنسبه 100%. زي ما انت شايفه اللحمه عندي عملت كميه حلوه من المرقه او الشوربه، ريحتها خطيره وطعمها كان رهيب. انا لسه ما ضفتش ملح ولا اي حاجه، اتاكدت فقط ان اللحمه عندي استوت بنسبة 100%. على فكرة هي كانت عاملة لي شوية أزيد من دول من المرقة، بس أنا شلت منهم شوية. ليه؟ هقولك دلوقتي. أنا مش محتاجة كمية كبيرة من المرقة. المهم إن في الوقت ده خلاص بعد ما اتأكدت إن اللحمة بتاعتي استوت عملت لي المرقة الحلوة اللي أنا عاوزاها، شلت منها شوية من المرقة على جنب. حطيت معلقة كبيرة مش مليانة من الملح، لو احتجت بعد كده هزود. وهحط معلقة كبيرة من بهارات. بصوا البهارات دي بتاعه رز الزعفران، انا قلت لكم عليها قبل كده في فيديوهات سابقه. البهارات دي بتجيبيها سايبه كده من عند العطار، ريحتها خطيره وطعمها حلو جدا. ما بتحتاجيش ان انت تضيفي كميه كبيره من البهارات، بتديكي اللون والطعم اللي احنا محتاجينه. فانا حطيت معلقه كبيره كده من بهارات رز زعفران، وهبتدي اقلب بقى كويس جدا. طبعا انا شلت من في الاول شويه من المرقه عشان لما احط البهارات دي ما تطلعش معايا مثلا المرقه زايده واحتاج اشيل بعد كده من المرقه، فتبقى كلها بقت بالبهارات اللي لونها اصفر دي. فانا حطيت كميه البهارات دي على كميه المرقه اللي انا محتاجاها. دلوقتي هقولك هنعمل بيها ايه. هبتدي اقلب كويس جدا، ادوب الملح والبهارات، واسيب اللحمه تغلي فيها يعني لمده دقيقه كده. وطبعا دقت المرقه بتاعتي وظبطت الملح بتاعها، لو محتاجه ملح بزود لها ملح. بعد ما خدت دقيقة على النار تغلي كده، كنت غسلت عندي نص كيلو من الرز المصري او البسمتي. بس لو رز بسمتي هتنقعيه الاول نص ساعة في مية سخنة.
بس انا بحب استخدم الرز المصري، يعني اسرع، بغسله على طول وبستخدمه. لو انت عندك عزومه او ضيوف ممكن تستخدمي الرز البسمتي. حطيت نص كيلو من الرز، غسلته كويس جدا، سبته يتصفى، وضفته على المرقه اللي انا قلت لك ظبطنا الملح بتاعها. وزي ما انت شايفه كميه المرقه كانت مناسبه جدا على الرز، ما احتجتش ان انا اشيل منها او ان انا اضيف لها. بعد ما حطيت الرز سبته يغلي على درجه حراره متوسطه لحد زي ما انت شايفه كده الرز شرب جزء من المرقه بتاعتي. وفي المرحلة دي خلاص هو المفروض هيتشرب. وطيت درجة الحرارة على أقل درجة عندي، غطيت الحلة وسبت الرز يستوي في قلب اللحمة. وبعدين قدمته زي ما انت شايفة كده. حطيت الرز في الأول وطلعت قطع اللحمة من قلب الرز وحطيتها على الوش. عايزة اقولك الرز مفلفل، ريحته خطيرة، شارب من المرقة وطعم اللحمة. واللحمة مستوية كويس جدا ودايبة وشاربة كويس جدا من البهارات اللي احنا حطيناها. والله العظيم انا ما بحبش احلف على اكل، بس الوصفه دي من احلى الوصفات واسرع الوصفات اللي ممكن تعمليها لو عندك ضيف او الجو حر مش قادره تقفي في المطبخ كتير، عايزه تعملي حاجه سهله وسريعه مع شويه سلطه خضره. بس بيكون عندك الغدا جاهز وبتكون حلوه جدا. لازم تجربوها وتقولوا لي في الكومنتات ان شاء الله شايفين اللحمه دايبه ازاي. لازم تجربوها وتقولوا لي إيه الاخبار. انا واثقه ان هي باذن الله هتعجبكم جدا. هتعتمدوا الوصفه دي زي ما انا بعتمدها وبعملها على طول. واشوفكم على خير ان شاء الله في فيديو جديد.